بالنسبة لهذا الدرس غادي يكون فيما يخص المياج وكرياسيون ديال لي في والموديفيكاسيون ديال لي باردوتي. دونك ثلاثه الحوايج ان شاء الله اللي غادي نشوفوا في هذا الدرس هذا. وقبل ما نبداو ما تنساوش الاشتراك وتفعيل الجرس باش يبقى يوصلكم الجديد ديال الدروس ديالنا. كما كتلاحظوا في الشاشه ديالي عندي تيكلا ستركتور فيرسيون 15 وعندي تيكلا ستركتور فيرسيون 2017 بجوجهم فاتح بهم لي بروبريتي ديال لي ماياج. وكنلاحظوا بانهم بحال يعني ما كاينش شي فرق اللي هو كبير غير في لافيشاج. المسائل الاخرى كلشي بحال. دونك انا غادي نسد التيكلا ستركتور 2017 وغادي نخدموا على لا فيرسيون 15. دونك اول حاجه باش نموديفي الماياج ديالي كنجي كليكي عليه دو فوا الفوق. بطبيعه الحال ملي كنكليكي عليه دو فوا كيطلع ليا لي بروبريتي ديالو، كتبان ليا لي زاكس ديالي ديال لي زيكس والايغريك والزد. دونك لي كوردوني ديالي غادي نلقى فيهم الاكس والايغريك والزد. وبالنسبه للتكست اللي غيتافيشا هو ديال الاكس وديال الايغريك وديال الزد بطبيعه الحال. هنا لتحت غادي يبان ليا الديباسمون ديال لي لين. هاد الديباسمون ديال لي لين هما هاد الخطوط اللي كيبانوا ليا خارجين من هنا. دونك هنايا بار ديفو عطينا 1000 ملم سكيفي عندنا 1 متر باش خارجه من هنا وباش خارجه من هنا. موديفيابل اغلبيه كيخليوها بار ديفو. هنا عندنا لوريجين فاش غينفعنا ملي غنبغيو نكريو ان اوتر ماياج مثلا. بون نرجعوا غنبدلو مثلا في الماياج. خاصني نعرف بانني ملي غنبغي نموديفي ان ماياج ضروري خصو يكون سيليكسيوني. كنجي لاكس كنموديفي غادي نديرو مثلا هنايا عندي 2 فوا 5000. دونك انا كنعطي العدد عاد باش كنعطي لا ديستونس. ما كنعطيش لا ديستونس هي الاولى. ما غاديش نجي نكتب مثلا 5000 فوا 2. الا كتبت بهاد الطريقه هذه 5000 فوا 2 اش غيوقع؟ غادي يعطيني 2 ملم 5000 فوا. دونك بطبيعه الحال هذا خطا كبير. غدير 2 فوا 5000. كنسبق كما قلت لكم العدد عاد باش كنتبعوا لا ديستونس ديالي. من بعد عندي واحد لا ديستونس ديال 6000. من بعد عندي 5000 وحده اخرى. هادو في الاكس. في الايغريك غادي نديرو مثلا غادي نديرو 3 فوا 4000. في الزد كنخدمو ديما سيغ لا لين دو تيغ لا لين دو باز. يعني ديما كنخدمو بلي كوردوني ابسولي يعني من الارض. كنبقاو نزيدو مثلا عندي 0 عندي لا هوتور مثلا ديال 3000. غادي ناخد عاوتاني من الارض عاوتاني لا هوتور ديال 6000. 3000 بلس 3000 وناخد مثلا لا هوتور ديال 10000. دونك ديما عندي لا باز لا لين دو تيغ هي لا باز ديالي. كنجي لهنايا لو تكست كنحط فيه على حساب العدد اللي عندي هنايا ديال لي كوردوني. مثلا عندي هنايا 2 فوا 5000 يعني 2 فوا 5000 بلس 6000 هي 3 بلس 5000 هي 4. بطبيعه الحال انا عندي هنا حتى 7 دونك سي بون. هنا عندي 3 فوا 4000 دونك ا بي سي جو في اجوتي دي. بالنسبه لا هوتور كناخد هاد لا هوتور اللي عندي في لي كوردوني وكندير ليها كولي في التكست. بطبيعه الحال الا بغيت نزيد ديك البليس اللي كتبان لينا في لي بلون يمكن ليا نزيدها مانيالمون. دونك بليس باش نموديفي الماياج ديالي. ما كنجي لهنا كندير ليه موديفي. بطبيعه الحال ما كنديرش كريي. الا درت كريي غيتكريا ليا ان اوتر ماياج فوق منه غنلقى ان بروبليم اللي غنبغي نكريي لي في ديالي. غندير موديفي ونقول ليه وي. بطبيعه الحال هو تموديفي الماياج ديالي. ملي كنموديفي كنلاحظ بان عندي واحد الكارو هنا واحد الكيب اللي ما بقاش قد الماياج. بطبيعه الحال هذاك هو هذا كيتسمى هو ليسباس دو طرافاي ديالي. كنكليكي على لا فونيتر كليك غوش كنكليكي بلا دروات وكنقول ليه اجوستي لا زون دو طرافاي او موديل كومبلي. فوالا. ملي كنسالي من هذه العمليه يمكن ليا نجي نشوف الماياج ديالي راه بدلته مزيان. نجي دابا لوريجين دابا فاش غينفعني ملي غادي نبغي نصايب ان اوتر ماياج. عندي 2 ولا 3 ولا 4 ماياج اللي بغيت. المهم نصايبو 2 ماياج. باش نصايبو 2 ماياج خصنا نعرفو شحال لي ديمونسيون اللي عندي في الماياج الاول ديالي باش يجيو ديكالي. بطبيعه الحال غادي ناخذ لا كوطاسيون ونكوطي من هنا لهنا شحال عندي ونجي نزومي شويه ونكليك عندي 21000. دونك غنجي في لي زيكس وغادي ندير 24000 حيت عندي 1 متر. دونك غندير مثلا 24000. علاش 24000؟ باش تبقى ليا واحد لا ديستونس هنا من الماياج للماياج. بطبيعه الحال هذيك لا ديستونس كتكونوا عارفينها. موديفي. دونك الا درت موديفي اش غيوقع؟ غادي يمشي ليا الماياج
لهاد لو سونس الاخر. دونك انا غندير كريي. فوالا جي كريي ان اوتر ماياج. بغيت نكريي ان اوتر ماياج اللي هو فوق من هذا، غادي نميزوري هاد لا ديستونس ديالو من هنا لهنا، غادي نلقى 12000. غادي نجي هنا نحط 14 ولا 15000، نديرو 15000 ونقول ليه كريي. دونك ولا عندي ان اوتر ماياج الفوق. غنجي نحيد هاد 24000 وغنقول ليه زيرو. بطبيعة الحال غنجي نقول ليه كريي، غادي كريي ان اوتر ماياج. دونك هنا انا ولاو عندي 4 ديال لي ماياج. كليك دروا انتيريبسيون باش نخرج من لا كوموند. دونك ولاو عندي 4 ديال لي ماياج. كليك دروا ونقول ليه اجيستي لا زون دو طرافاي او موديل كومبلي. فوالا انا صايب دابا 4 ديال لي ماياج. كندير كونترول بي باش نرجع 3 دي. فوالا هي كونترول بي رجعت ل 3 دي. غيبانوا لي لي ماياج ديالي كومبلي. بطبيعة الحال انا ما غنحتاجهمش كاملين، غادي نحيدهم باش نكريي لي في ديالي. فوالا كونترول بي باش يبان ليا المسائل ديالي شنو كندير. كليك هنا لا غوش، كليك دغوا اجيستي لا زون دو طرافاي ونرجع للو موديل ديالي. دونك قبل ما نكريي لي في ديالي اش خصني ندير؟ خاصني نبارامتري لافيشاج ديال الموديل ديالي، لافيشاج ديال البروجي. سينو البروجي ديالي كله غادي يترون الا ما بارامتريتوش من دابا. دونك اش غادي ندير؟ عندي لا فونيتر سيليكسيوني او روج، نكليك عليها دو فوا غتطلع ليا لي بروبريتي ديال لافي. دونك هنا اش غندير؟ غندير ليه بلان. بطبيعة الحال راه ديجا انا حتى انا عاطيه الفي اون بلان. وهنا في لو روندي غادي نقول ليه فيليير، ونقول ليه غير ابليكي، نقول ليه ابليكي بوحدها. غنجي لافيشاج. افيشاج غندي سيليكسيوني هادشي كامل، حيت لي بروجي كيتكون من هادشي كامل، من لي كوب لي زادابطاسيون لي بولون لي ترو لي سودور. انا ما غنحتاجش كلشي يبان ليا، خاصني يبان ليا غير داكشي اللي كيهمني. دونك انا اش غادي ندير؟ غندير بوين حيت غنحتاجهم. غندير لي بياس بطبيعة الحال، غندير لي بولون لي ترو ما كنظنش انني غادي نحتاجهم. لي سودور حتى من بعد ناكتيفيهم. غادي نقول ليه سيمبول دو كومبوزون، هذا بالنسبه لافي اون 3 دي من الاحسن يبقى يبان. وغنقول ليه الماياج ولي لين دو كونستريكسيون، ونقول ليه موديفيي ابليكي اوكي. وغنجي هنا بطبيعة الحال غنقول ليه ابليكي اوكي. فوالا دونك هنا قديت لي بارامتر ديالي. كنجي لفي كنقول ليه كريي اون في دي موديل وكنقول ليه سير ماياج. كطلع لي هاد لا فونيتر ديال كرياسيون دو في سير ماياج. خاصني نكون سيليكسيوني الماياج ديالي، وكنجي هنا عندي لا فالور اونغوجيستري. هاد لا فالور اونغوجيستري هي اللي موديفيت في البروبريتي ديال لو في، يعني باغا نبقاش كل وحده نموديفيها بوحدها. هنا عندي لو نون، لو نون ديالي نقدر نخليه هو، نقدر نبدلو على حساب انا اللي بغيت. دونك كنقول ليه اوتوماتيكمون انا كنجي كنقول ليه كريي، كيتكرياو ليا لي في ديالي على حساب انا شنو عاطي. فوالا نفيرمي هادي. غنجي ناخد مثلا لا في اون بلان بليس 00. هاد لو تكست هو اللي دخلت قبيله، ونقول ليه بحال هكا. غادي نجي غنقول له مثلا بغيت لومبون 1 غادي ياخذ ليا لومبون 1. غنجي بغيت بينيون 1 غياخذ ليا بينيون 1. بغيت لا في اون بلان بليس 6000 غادي يخرج ليا لا في اون بلان بليس 6000. لان نفترض انني ما قاديتش لي في ديالي من الاول، شنو غيوقع؟ لا في اون بلان الا كليكيت هنا دو فوا غتكون 3 دي وغادي تكون غوندي. دونك انا لاحظوا كي غادي تخرج لينا ملي غادي نكريو لي في ديالي كلشي غادي يخرجوا ليا بحال ماك. دونك غنضطر بانني غنبقى كل وحده نموديفيها بوحدها، ولا كانوا عندي بزاف بطبيعه الحال راه غادي نتمحن معاهم شي شويه. دونك من الاحسن في الاول ندير لي موديفيكاسيون ديالي وغادي تابليكاو ليا على لي في كاملين. دونك هذا فيما يخص لي في. دابا فيما يخص لي باردوتي، لي باردوتي ساهلين باش نجبدهم. دونك كنمشي لاوتي باردوتي وكنجبد لي باردوتي ديالي من هنا اللي بغيتها كنكليك عليها. عندي واحد لا باردوتي ديال لا فيرسيون 13 مثلا فيها لي كومبوزون، كاين اللي كيبغي يجبد لي كومبوزون. دونك غادي ندير تو لي كومبوزون، غطلع ليا هاد لا باردوتي فيها واحد لي دو فلاش هنايا. كنبقى نافيغي في لي باج، باج 2 باج 3 باج 4، وكل باج فيها ان دي كومبوزون، يعني كل باج فيها لي زاتاش. بطبيعة الحال حنا ما كنخدموش بهاد الطريقه. il suffit juste de faire CTRL F كيطلعوا ليا لي كومبوزون ديالي، وكنقلب هنا على الكومبوزون اللي بغيت. كومبوزون مثلا بوتر
غيطلعوا ليا جميع لي كومبوزون ديال بودر. فيرميو هاد لا فينيتر. دابا غادي نشوفو كيفاش غنديرو باش نكريو اون باغ دوتي بيرسوناليزي ديالنا. غنمشيو لاوتي بيرسوناليزي، غنديرو نوفو، غنكليكيو عليها اون سول فوا وغادي نغونوميو، غنسميها مي زوتي. غنكليكي على الاكستيريور، غتغونوما بالاسم الجديد اللي عطيتها. دابا بقى ليا غندوز لها لي باغ دوتي، غنمشي للفلتر وغادي ناخد لي باغ دوتي اللي انا بغيت، مثلا بروفيل دوبل. كرياسيون دو بروفيل دوبل، نكليكي هنا وكنكليكي على لا فلاش. فوالا كنلاحظوا بانها بدات كتكريا ليا. غناخد مثلا نديرو مثلا كورنيير، اطاش باغ كورنيير، مثلا شي اطاش اللي كنستعملها بزاف. كليكي هنا ونقول ليه فوالا. غنجي كليكي على اي اوتي انا بغيت وندوزو لا باغ دوتي ديالي. ملي كنسالي كندير فيرمي. فوالا انا كرييت لا باغ دوتي ديالي، يمكن ليا نديبلاسيها ونحطها ونخدم بها بروفيل دوبل، ونحط ان بروفيل اللي هو دوبل. اوتوماتيكمون راه كيحط ليا دوبل كورنير. الا مشينا للفينيتر هنا 3 دي ودرنا كونترول بي باش نرجعو اون 3 دي، غادي يبان ليا دوبل كورنيير ديالي. نتمنى يكون عجبكم الدرس، وما تنساوش ديروا ابوني باش يبقاو يوصلكم جميع الدروس ديالنا.